السلام عليكم، اهلا مرحبا بكم معنا عند اثاث صفوة، صفوة في ولاية وهران. اليوم في هذا الفيديو حبيت ن présenter معاكم quelques articles اللي راهم متوفرين عند صفوة. La première partie اللي راح نبدا بها هي les tables salle à manger، quel que soit في ال six ولا في ال quatre ولا حتى في ال huit chaises. كل هذا وذاك معظمهم مصنوعين من الخشب ال hêtre الزان. هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله، هل لك صدقة؟ صفوة Meubles اللي راهي فيها deux sièges، سواء في العاصمة في براقي في منستير ولا في ولاية وهران في بيجير le rond-point تاع pépinière. عند الله بينك أنت وبين الله. كما كاين les tables كاين حتى les chambres à coucher ب les modèles وارقام والوان مختلفين، وكل يوم يدخل جديد. قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله ما أحرى. بمقاسات مضبوطة عالمية، وحتى إذا حبيتوها dimensions spéciales رانا نقدروا نخدموه لكم على حسب الطلب. اما حتى عندنا في côté واحد اخر تاع les salons، les salons اللي راكم تشوفوا فيهم معانا fabrication locale، صنعة ايادي عملاء صفوة. عندنا les salons plusieurs modèles، اللون اكثر من 50 لون تحت الطلب، l'éponge D30 و les tissus باولو. كاين les pieds تاعها يكونوا en métal doré ولا argent وحتى le bois rouge، sinon les bois hêtre. Le côté واحد اخر هو les côtés تاع les argenteries، les bahuts، les modèles. راني عطيت لكم غير شويه وكاين اكثر من ذلك. ترى الله ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله. يختلفوا المقاييس على حسب الموديل، كاين من متر و55، متر و60، متر و80، حتى 2 مترات. كل هذا وذاك كل تفسير، وما عليكم غير انكم تتصلوا على الارقام اللي راكم تشوفوا فيهم اسفل هذا الفيديو، اكيد راح نعطيكم كامل المعلومات. اما côté واحد اخر côté تاع les bases، les tables basses، عندنا اكثر من هاد les modèles صافيك، وعندنا les autres gammes، par exemple les lits، les matelas، les tables gigognes، les porte-chaussures، les guéridons. صافي عندنا plusieurs des articles. ما عليكم غير انكم تتقربوا المحلات صفوة Meubles المتواجدين في العاصمه وفي ولايه وهران. امنا دوكا نقول لكم بقوا على خير وفرجه ممتعه، مع السلامه. هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله، هل لك صدق؟